انتظرها. يلا ثواني، يلا احنا. عباس جاي خاف ينزل. حسين، شو شو وين نازل؟ شو دا يبكي عباس؟ هذا الجمال يخاف ينزل، ماشي اقتنع بيده، خاف ينزل. مكان عميق، انزل مكان مش عميق. امسك هذا، لكنه ما اصد. راح تشون تقولون هذا مخاف، تعالوا انتم مكاني. هو هذا شو داس عليه؟ تعالوا الجبل، تعال نتعلم غادي. تعال تعال انزل غادي. انتوا اللي تعالوا هنا غادي، شوفوا شكله يخوف. ولا هذا ايدي اطول منه، هذا ايدي اطول منه، ما عميق هذا. لكن انا اريد هذا بعد اعمق شويه. هذا عميق شويه، بس قد حاول انه حتى ينزل غادي يشيد مثل حسين، ما يقدر. نازل بهذا مال الاطفال ويقف وظل واقف ويجي يلعب بالماي. شو هذا الجبان وين نازل، يخاف ينزل غادي بالعميق، فهنا نازل مال الاطفال. هذا على اساس يسبح، خلي رجله بالقاع وماسك بالهذا باليد. فوت على الماء، فوت فوت. ها؟ لا والله، قاعد تسب عليه. بعد محاولات عديدة من عباس ما نزل ما نزل، وذاك هو بالمزح وما الاطفال. تعال تعال. لا، نفس الشيء نفس الشيء.